هاي المجمعات السكنية أكثرها قطع أراضي ومساحات أراضي تنباع بسعر التراب، تاخذها بتفاليس يسوون البيوت يبنوا بمئات الملايين. سرقة، غش، غش. لا أنت بعتها إليه حتى يكون متزن، ولا أنت حطيت عليه شروط أن يساعد الناس. هو إذا تبيع للبيت ب500 مليون و600 مليون وتصل بعض الشقق إلى 700 مليون و800 مليون، هذا شلون راح الفقير يسكن بمكان؟ وما تريده يقعد بالتجاوز، وما تريده وما تريده وما تريده. هذه سرقة بطريقة. مشروع الآن يبلط له شارع، يبني له مستشفى، يبني له سجن، يبني له مدرسة، بيش؟ 10 مليار. هي مو 10 مليار، هي 5 مليار، بس كتبوها 10 مليار لأن الدولة تدفع 10 مليار، 5 بالجيب و5 تتوزع على المقاول والمهندس وابو زيد الهلالي وعنترة بن شداد، تتوزع على رؤساء العصابات والمافيات اللي تحكم البلد وحتى الساقطات. هو بلد تديره عصابة وساقطة بخير؟ حكومة تديرها عصابات مافيات وساقطات وملاهي ينشد بها الظهر؟ هي حكومة بهالشكل هذه تدق وترقص وتغني تريد تاخذ من وراها خير؟ لا والله، مع الأسف. الآن بعد ما يبوقوكم مثل سرقة القرن، هؤلاء المحتالين، هؤلاء الكذابين، هؤلاء المنافقين، هؤلاء السياسيين الباطلين، بعد ما يقدرون يسرقونكم مثل سرقة القرن. لا، الآن يسرقونكم عن طريق الاستثمار.